تخيلوا معايا مدينة كاملة بذهبها وناسها وتاريخها كتغبر في ليلة وحدة. واش بصح مدينة سجلماسة المغربية غضب عليها الله وبلعتها الرمال؟ هاد المدينة كانت هي نيويورك العصور الوسطى، البلاصة اللي كان الذهب فيها كينبت بحال الزرع. ابن بطوطة وصف جمالها والعالم كله كان كيحلم غير يوصل ليها. ولكن الغريب هو شنو كيوقع تما فاش كيطيح الليل والناس كيحلفوا باللي كيسمعوا صداع السوق وضحك الدراري الصغار تحت الأرض، وكأن المدينة محبوسة في زمن آخر ومازال عايشة تحت الرملة. كاين اللي شاف مرأة لابسة البيض وكتختفي وسط هادوك المآثر، وكاين اللي كيقول باللي كاين قصر من الذهب كيتحرك تحت الأرض باش ما يلقاه حتى حد. واش هادي لعنة ولا كاين تفسير علمي صدم الباحثين؟ القصة الحقيقية ديال سجلماسة بين أساطير الجن وحقيقة ضياع أعظم مدينة تجارية في المغرب، تفاصيل غتخلي لحمكم يتشوك. القصة ديال الفيديو موجودة كاملة على القناة.